السلام عليكم مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم في مقطع لفيديو انتشر في مواقع التواصل الاجتماعي. في هذا المقطع نستمع إلى شهادة جزائري يرد فيها على ما روج له الإعلام الجزائري بخصوص تأهل المنتخب المغربي إلى نهائي كأس إفريقيا، ادعاءات تقول إن التأهل لم يكن بمجهودات اللاعبين بل بالمؤامرة وما شابه ذلك. نترككم الآن مع هذا المقطع. Mais الفيديو هذا حاب نقصر فيه شوية مع خاوتي الجزائريين، parce que شفت بزاف تاع التعليقات تاعكم في القناة تاعي ولا الفيديو اللي يحكوا على المغرب، المغرب دار كولاسه، والمغرب شرا، والمغرب شرا les arbitres، والمغرب شرا تنزانيا، والمغرب شرا الكاميرون، والمغرب خلص سامويل ايتو وبزاف. او المغرب حتى للدرجة خويا العزيز قادر يشري le monde complet. المغرب شرا البرتغال، شرا كرواتيا، شرا الصبليون، كاع الماتشات اللي ربحهم المغرب شراهم. المغرب شرا الارجنتين في كاس العالم تاع الشباب، المغرب شرا الاردن في كاس العرب، المغرب تاع النساء السيدات ديال كاس افريقيا، المغرب التاهل يعني احنا المغرب اي عفسه دارها يديرها بدراهم، mais كي يخسر ما يخسرش بدراهم، parce que حنا كي خسرنا في كاس العالم نصف النهائي contre فرنسا وبينالتي تاع بوفال وباينه من الطياره، بينالتي باينة واليوتيوب ومازال كاين، دخل دير بينالتي تاع بوفال نصف نهاية كاس العالم تلقاها مازال كاينه. هذيك ما كانش فيها الكولاسه، ما قلتوش بلي راهي فرنسا شراو وما بغاوش المغرب تدوز لل finale، لا هذه ما فيهاش كولاسه. mais كي يربح المغرب، المغرب يربح بالكولاسه. هيا نحكوا شوية على الجزائر. انتم في الجزائر عندكم كاس افريقيا الاول، النجمة الاولى تاعكم، النجمة الاولى وين خديتوها اخويا العزيز؟ خديتوها في الجزائر. كاس افريقيا تنظم في الجزائر، ابقى في الجزائر. وكاس افريقيا كاين في المغرب، الا خداتو المغرب non تقولوا خداتو المغرب بالكولاسه، mais نتوما لا، نتوما ما خديتوش بالكولاسه خويا العزيز، لا صح خديتوه بالكولاسه. تبغي الدليل؟ يرحم باباك روح اكتب لماذا المنتخب الجزائري غير الطاقم التقني للمنتخب الجزائري باكمل. شوف قبل ال finale، parce que الجزائر طاحوا مع نيجيريا في ال finale وربحوا 1-0. قبل ال finale بدلوا الطاقم التقني تاع الجزائر complet، جابوا الطاقم التقني من الاتحاد السوفيتي كاع complet، جابوه من الاتحاد السوفيتي، parce que في ذيك الوقت كانت مازال كاين الاتحاد السوفيتي. جابوا ضربوا لهم منشطات باش قدروا يربحوا ب1-0. والدليل على الكلام تاعي كاينين لاعبات جزائرية لحد الان داروا فيديوهات وحكاو على ديك التاثير تاع المنشطات اللي ضربوها، ولدوا ولاد، جابوا ولاد، جابوا صغار معوقين. علاه؟ من تاثير المنشطات، parce que ضربوا المنشطات باش يقدروا يصبروا الكاس افريقيا باش يربحوه. mais ما كانش فيها الكولاسه هذيك الساعة، parce que انت ما تشفاش عليها خويا العزيز، mais انا نشفى عليها. النجمة الثانية تاع الجزائر اللي خديتوها في مصر خويا العزيز، ارحم باباك اليوتيوب مازال كاين، ادخل شوف بينالتي تاع ساديو ماني، دخل شوف بينالتي تاع ساديو ماني اللي تلاقاو عليه جوج لعابات جزائرية، تلاقاو عليه قسموه في carré 18. ما نكذبش عليك انا، دخل اليوتيوب ومازال كاين بينالتي ديال ساديو ماني، ضربوه قسموه، ما عطاش بينالتي ساديو ماني، جا عطا صفرة لساديو ماني. mais البارح تبكوا خويا العزيز وتقول لي بينالتي تاع contre الجزائر ونيجيريا وهي ماهيش بينالتي. البالون كي كنت تفهم في البالون مليح، حافظ الدراجي الله يبارك خويا العزيز ومعلق كبير beIN Sport، ويقول لك مؤامرة. واش من مؤامرة يا حافظ الدراجي؟ هذيك ربي. حسب القانون الدولي لكرة القدم، البالون الا ضربت في الفخذ تاع اللاعب ولا في شي partie واحدة اخرى في الجسم وانتقلت لليد تاعو ما تحسبش بينالتي خويا العزيز. كون رجع للفار ما يلقاهاش بينالتي. علاه؟ parce que ال ballon ضربت في رجليه وطلعت ليديه. mais يكون رجع للفار وشاف البيت تاع نيجيريا، البيت الكره البالون دخلت الخط complet، صح هذاك goal. Mais donc انتم واش تقولوا؟ تقولوا هذا هشام هو يخرج غدايدو في الجزائر. لا لا خويا العزيز، انا والله ما نخرج غدايدي، انا هايلك الجزائر خويا، والله غير لابس عليا tenue تاع الجزائر وصح نعرف بالو مليح. mais يرحم باباك خويا كي تخسر اعترف بالخساره. الماتش كامل ما درتو حتى محاوله، مش زعما شغل راكم لعبتوا bien وخسرتوا بالكولاسه. ماتش كامل فرصة واحدة ما كايناش، ما قدرتوش تجاروا المباراة. Normal خويا، البالون هذه هي فيها خسارة فيها رباح، ما تبكيش. العيب وين هو؟ العيب هو انت كي تربح ما تقولش اودي راك ربحتي بالكولاسه، وكي تخسر تقول خسرتي بالكولاسه. مالا انت ما تخسرش normal، انت normalement تربح كلش. شحال من كاس عالم عندك وشحال من كاس افريقيا عندك؟ عندك جوج، كي تحوس فيهم تلقاهم خديتيهم بالكولاسه خويا العزيز. المغرب خسر ال finale contre تونس في تونس في 2004 بالكولاسه خويا العزيز. الكوت ديفوار. نظمت كاس افريقيا في بلادها داتها الكوت ديفوار الاخرى. الجزائر كي نظمت كاس افريقيا في بلادها داتها. تونس كي نظمت كاس افريقيا في بلادها داتها. مصر كي نظمت كاس افريقيا في بلاد، انا ما ننساش شريكي. Mais هادو انتم ما تشوفوهمش كولاسه علاه؟ Parce que خلاص هادو ولاو من ال passé. Mais دابا حيت المغرب نظمت كاس افريقيا في بلادها، الا داتها غتقولوا داتها بالكولاسه، والا ما داتهاش غتقولوا دا حيت ما عندناش منتخب. هيا دير كيما دير، الهضرة فيك في قلعت نواظر، قالوا جاني عليك درتهم قالوا عليك عمى. السلام اكتفهم عليكم عقلي يا أخويا. مشاهدينا الكرام ومرحبا بكم.